شو يسوون بها وخصوصا اذا كانت من الكويت؟ بدأت هذه الحكومة المعتوهة بإرسال كشوفات. عقد مجلس الوزراء اجتماعه بشأن سحب الجنسية ولجنة التدقيق على الجناسي، وتقرر 3000 اسم، 4000 اسم، 2900، 4800، 6000 اسم. من بينهم الرئيس التنفيذي لشركة روتانا سالم الهندي. وشملت القائمة كذلك الداعية نبيل العوضي، واعتبرها البعض عقوبة على مواقفه وتضامنه مع فلسطين. شعيب راشد يفاجئ متابعيه بسحب الجنسية الكويتية منه ومن عائلته. سحب الجنسية الكويتية من الفنانة سعاد عبد الله. نوال الكويتية وشدت الكويت بصوتها، لكن هذا لم يحمها من خسارة جنسيتها. والله يعني من نهاية السنة ما يبقى بالكويت غير بس الأمير مشعل الصباح وفجر السعيد، مو لاصلها الكويتي، بس كل ما يقررون يسحبون الجنسية منها يدوخون بصنفها ويتيهون على من محسوبة، رجالي نسائي. لك سحب الجنسية بالكويت صاير بالكرين، وما نعرف هاي الآلاف اللي انسحبت جناسيها شو مسوين؟ مجتمعين ويا مدير المخابرات التركي من وراء الحكومة مثل خميس الخنجار، لو يهربون نفط ويخمطون فلوس المنافذ الحدودية مثل أبو مسرور، شو مسوين؟ مؤكدا أنه تم سحب الجنسية من أشخاص يحرضون على الكويت. سحبنا من جناسي اللي عندهم مراسيم، اللي اليوم قاعدين برا الكويت وقاعدين يتكلمون على رموز الكويت، قاعدين يحرضون على الكويت. هذا أنا بوجهة نظري وجازم أن هذيل يستحقون سحب جنسية. تشاقة لا تشاقة لين يحرضون وبرا. لك عم عندنا يحرضون وهم جوا، وما حد يقول لهم على عينكم حاجة. داك اتقوا الله اتقوا الله، مثل الذباب قمتوا تتساقطون. العباس عليك بالشوارع نسحقكم انت والمنتج عليك، ما يظل بالمنطقة حتى هاي الزبايل مخجلة عمت عيونكم سفلة، عمت عميوتكم يا جبناء. احترموا انفسكم، كنتم جبناء تسلطون عليهم عاهرات وغواني وبنات ليل تجرون من اذانكم بالشوارع. ما لحق حاكما في العراق عارا كالعار الذي انتم فيه، للبس يلة مرتي واقعد بالبيت. والله لا طلعكم مصاريخ امام العراقيين، والله نسحق راسه وراس الخلفه بالقندره. وهذا يستضيف نواب ويستضيفوا وزراء ومسؤولين واللي ما مقصرين وياه. سيارة طالع سيارة توديني وتجيبني. السيد وزير الداخلية. اي تخيل لو يطلع يمدحهم شي ينطوا. اوفق من نجم المحامية سابقا اليوتيوبر حاليا زينب سيداو. الحل والنتيجة، الحل يراد لنا ثورة وانقلاب عسكري. قود انت الثورة وانا وراك، قود لنا ثورة وخلنا نطب ونحرر بغداد من عندهم. هذا الكلام انا مسؤولة عنه. سوينا انت ثورة. ذيك وينها تسمع حسك تتمتع بكامل حقوقها وتتنقل بين القنوات تحرض ضد الحكومة وتسقط بأبناء جلدتها الحشداويين، بينما الفنانة نوال اللي مرتبط اسمها بالكويت والناس تعرفها نوال الكويتية من سحبوا منها الجنسية ما طعنت ببطنها مثل ما زينب سيداو سوت لو حرضت عليه، لا بالعكس من شافته داخل حرب وقفت ساندته وغنت له. أنا سعودي وإماراتي وبحريني وأنا قطري أهلي وكويتي وعماني. تفضل. بينما احنا الفنان اللي عندنا بس يلزم الفيزا ويدفر الكندا لو الأمريكا يظل منا كيرث الوطن ويغني. رفيت واستوطن الأغراب في بلدي. باعتبارنا بنغالية. ونوال رغم مسحوبة جنسيتها بس قالت لك هذا بلدي وطني، راحت جابت ماجد المهندس وغنت وياه دويتو. شنو؟ ماجد المهندس؟ لا بس اوقف، شو عيد لي مطلع الأغنية؟ أنا سعودي وإماراتي وبحريني وأنا قطري أهلي وكويتي وعماني. شاخويا والعراق لو احنا محسوبين على أوقيانوسيا. لا لا انت بس تخيل هذا لسه محتفظ بجنسيته عكس نوال الكويتية اللي تغنت بالكويت.
ما جاب طار العراق بكلمة، بتغريدة مو أغنية. ولو أنت أيام الطق و11 دارمي ما كتبت للجيش والأجهزة الأمنية، بس من وصلت القضية للسعودية والكويت والإمارات